بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. سبق أن عرفنا درجة أو نقول له degré درجة المعادلات التفاضلية بأنها قوة أعلى مشتقة داخلة في المعادلة بعد تبسيطها أكثر ما يمكن. مثلا عندنا un exemple. هذا المثال لما نبسطه أكثر ما يمكن راح ننشره يولي عندنا y prime au carré plus 1 plus 2y prime plus y est égal à ln x. إذا الأوردر تاع هذه المعادلة هو واحد. لماذا؟ لأنه هنا عندنا مشتقة واحدة. كذلك الآن لو دوغري هو 2. علاش؟ باسكو نشوفوا وين المشتقة تاعنا واش هي الأكبر أس تاعها اللي هو 2. دونك لو دوغري اي 2. نشوفوا اكزامبل 2. ليكزامبل 2 هنايا راهو عندنا لوغدر هو لوغدر اي 2 كار هنا عندنا المشتقة الثانية. أما بالنسبة للدوغري لو دوغري هنا هو 3. علاش؟ باسكو هنايا المشتقة اللي حاملة أقصى اشتقاق هي ذات الأس 3. دونك لو دوغري اي 3. ولكن ما يهمنا الآن أننا سنهتم بالمعادلات من الرتبة الأولى والدرجات العليا، يعني من درجة أكبر من 1. الرتبة الأولى والدرجات العليا مثل هذه المعادلة. إذن parmi les équations différentielles d'ordre E et de haut degré, on a Lagrange et Clairaut. هذو les deux équations هذو راهم من بين les équations qui peuvent se ramener à des équations différentielles linéaires، يعني نقدروا نحولوهم les équations différentielles linéaires. ولكن ما حطيتهمش انايا في هذا التصنيف هذا مع ريكاتي وبيرنولي وما الى ذلك، لان هنايا التصنيف تاعي هنا راهو دوردر 1 دو دوغري 1، ولكن كليرون ولاغرانج راهم دو هوت دوغري. سي بور سا راني حطيتهم هنا. ولكن طريقه الحل تاعهم هي نفسها، اننا نحولوهم الى معادلات تفاضليه خطيه. إذا هنا عندنا définition تاع l'équation de Lagrange. On appelle équation de Lagrange toute équation qui peut se mettre sur la forme y تساوي x في f ل y prime زائد g ل y prime tel que f et g sont deux fonctions continues et dérivables sur les intervalles des intervalles à préciser. يعني نقولوا على une équation تاع لاغرانج هذه باللي كل équation نقدروا نكتبوها بهذه لا فورم هذو tel que f et g راهم deux fonctions مستمرين وقابلين للاشتقاق في مجالات محددة. إذا ننتقل مباشرة إلى la méthode de résolution. Donc هندي عندنا l'équation de Lagrange. واش نقولوا si on pose que y prime est égal à p. Voilà, y prime est égal à p. L'équation هذه étoile devient quoi؟ في مكان y prime راح نحطو p égale à x g les p plus f les p. Après on dérive par rapport à x. On trouve l'équation y نديروا لها لا ديريفيتو ل y prime تساوي لنا هذه راهي برودوي تاع دو فونكسيون. دونك نديروا لا ديريفيتو تاع الاولى في الثانيه ثم الاولى في لا ديريفيتو تاع الدوزيام. دونك تخرج لنا g لي p باسكو هنايا لا ديريفيتو تاع x ايغال 1 بلس x fois g prime les p dp sur dx plus la dérivée هذه aussi f prime de p dp sur dx.
واحد يقول لي فيكم علاش ديريفينا بهاد لا ميثود هذه، باسكو هنايا عندنا بي راهي اون فونكسيون، دونك هذه راهي داله مركبه جي لي بي. حنا على بالنا باللي داله مركبه مثلا او لي في الكل فتحه تساوي لنا في بريم او بريم لي في. دونك هنايا لا ميم شوز، عندنا حنايا جي لي بي، دونك كي نديروا لها لا ديريفي راح نتحصلوا على بي فتحة يجي بريم لي الكل لي بي. وهنايا فقط حنا التسمية تاع دي بي هي درناها دي بي سور دي اكس في جي بريم دو بي. حنا واش علاش؟ باسكو كار بي راهي اون فونكسيون ماشي راهي فاريابل، سي بور سا. فوالا. اذا هذه بيان سور راهي تساوي لنا بي. دونك ليكواسيون تاعنا كيفاش تولي هنايا بي تساوي جي بي بلس اكس في جي بريم لي بي بلس اف بريم لي بي الكل في دي بي سور دي اكس. دونك بي ناقص جي لي بي تساوي لنا اكس في جي بريم دو بي زائد اف بريم دو بي الكل مضروب في دي بي سور دي اكس. اذا هنا بعد تبسيطات عاديه راح نلقاو دي اكس سور دي بي، لما نضربو دي اكس هنا على دي بي راح تخرج لنا تساوي اكس في جي بريم دي بي بلس اف بريم دو بي الكل على بي ناقص جي دي بي. وهذه راهي تمثل لنا une équation différentielle ordinaire linéaire d'ordre 1 telle que pi ناقص جي لي بي différente à 0. واذا ما بانت لكمش بلي راهي ايكواسيون ديفيرونسيال لينيير دوردر 1 مليح، دوكا نبسطها لكم اكثر. هذه واش تمثل لنا اكس فتحه، وهذا لما نفرق البسط راح يولي لنا اكس على بي ناقص جي بي في جي بريم دو بي بلس بلس اف بريم دو بي سور بي ناقص جي بي. هذه نرجعوها للطرف الاخر تولي عندنا x بريم ناقص جي بريم دو بي سور بي ناقص جي لي بي اي x تساوي لنا f بريم دو بي سور بي بي ناقص جي لي بي. وكما على بالنا شكل ليكواسيون ديفيرونسيال لينيير هو مثلا y بريم زائد r دو x y تساوي لنا q دي x. اذا هذا يمثل لنا r وهذا يمثل لنا ال q. وبهذا كنا رانا حولنا ليكواسيون دو لاغرانج، حولناها الى معادله تفاضليه خطيه سهله جدا في الحل. دونك الان بعد ما كملنا لا بارتي تيوريك تاع لا ميثود هذيا نمروا نحلوا ان اكزامبل. دونك عندنا ليكزامبل هذا، هذه كتبتها هنا على جنب، هذه لا فورم تاع لاغرانج تاع ليكواسيون تاع لاغرانج. دونك كيما راكم تشوفوا بلي عندنا nous avons une équation de Lagrange بهذه لا فورم هذه. دونك هنايا عندنا جي لي y بريم، هذه هنا راهي تمثل لنا 2 y بريم، وعندنا f لي y بريم لهنايا راهي تمثل لنا هذه اللي هي ناقص 3 y بريم مربع. الو لما حنايا نروحو نديرو نبوزيو on pose que y prime est égal à p، donc g لي بي تولي تساوي لنا 2 p و f لي p تساوي ناقص 3 p مربع. donc l'équation étoile هذه écrire sur la forme y
تساوي 2 إكس بي باردون هنا بريم بي موان 3 بي أو كاري. دونك هذه هي ليطوال تاعنا جديدة. Donc si on dérive cette équation par rapport à x, on dérive par rapport à x, on trouve dy sur dx est égal à 2p plus 2x في dp sur dx تساوي ناقص 6p dp sur dx مثل ما عملنا في لابارتي تيوريك. الآن هذه راهي تمثل لنا p، هذه تمثل لنا p. دونك ليكواسيون تاعنا تولي p تساوي 2p زائد 2x ناقص 6p الكل في dp sur dx. دونك هذه نرجعها لهذا الطرف تولي p ناقص 2p تساوي لنا 2x ناقص 6p في dp sur dx. إذا هنا نكمل مباشرة ندير dx sur dp تساوي لنا هذه 2x ناقص 6p على هذه اللي تمثل لنا ناقص p. دونك هنا تولي ناقص على p. لما نفرقوا البسط هذا راح تخرج لنا dx sur dp تساوي ناقص 2 على px زائد زائد 6 p على p 6p على p تروح p مع p تبقى لنا فقط 6. إذا ليكواسيون جينيرال راح تولي عندنا x زائد 2 على p هنا x بريم x تساوي 6. ومن هنا رانا تحصلنا على إيكواسيون ديفيرونسيال أوردينير لينيير دوغدغ 1. نحلوها ببساطة. اون اوتر ميثود نقدروا مباشرة اننا نعوضوا في هذه اللي وجدناها هنا شغل تولي كأنها حفاظة باش ما تمروش على هذا المراحل كامل، مباشرة تكونوا تعرفوا هذه وتعوضوا فيها مباشرة. دونك راني عاود كتبتها هنا هاد لا فورم هذه وشوف اسكو رانا صحاح هنايا في التطبيق تاعنا ولا ماناش صحاح. اذا نعاودوا نكتبوا هنايا اكس بريم ناقص جي بريم لي بي، ها هي جي بريم ها هي جي بي. الان نشتقوا هذه واش نلقاو 2 على بي ناقص جي لي بي اللي هي 2 بي هنا اكس تساوي اف بريم دو بي هنايا هي ناقص 6 بي على بي ناقص جي لي بي هي 2 بي. اذا هنا اكس بريم ناقص 2 على ناقص بي اكس تساوي لنا ناقص 6 بي على ناقص بي، وين هو اكس فتحة زائد 2 على بي اكس تساوي لنا 6. وراكم تلاحظوا باللي هذه هي نفسها هذه. اذا نكملوا نحلوا المعادله التفاضليه الخطيه اللي وجدناها الان. هاني عاود كتبتها هنا 150 ممبر يعني ليكواسيون هوموجين. نعاودو نكتبوها اكس بريم بلس 2 على بي اكس ايت ايغال 0 يعني نحيو لي سكوند ممبر. هنا راح نلقاو اكس بريم تساوي ناقص 2 على بي اكس، هذه تمثلنا دي اكس سور دي بي، دي اكس سور دي بي تساوي ناقص 2 على بي اكس. دونك دي اكس على اكس تساوي لنا ناقص 2 على بي دي بي. ندخلوا الانتيغرال تاعنا، تحبوا ناقص خرجوا تحبوا تخلوا كما حبيتوا ولا ناقص 2. المهم هنا نخرجوا الان اكس تساوي لنا ناقص 2 الان بي بلس سي 1. ثم حنايا من خصائص الالان انه كي تكون مضروبه عدد قبل الالان نطلعوه فوق البي هذا تخرج لنا الان اكس تساوي الان 1 على بي مربع، لانه بي اس ناقص 2 هي 1 على بي مربع زائد سي 1. ومنه لما ندخلوا الاكسبونونسيال بيان سور تخرج لنا اكس تساوي
أسية ln واحد على بي مربع زائد سي واحد، ومنه إكس تساوي أسية ln واحد على بي مربع في أسية سي واحد، هذه من خصائص الأسية. إذا هنايا الإكس تساوي لنا ك الإكسبوننسيال تروح مع الآلان تبقى لنا واحد على بي مربع، والكا هنايا هي أسية سي واحد. إذا هنا إكس تساوي لنا ك سور بي أو كاري. فوالا. إذا نمروا الفارياسيون دو لا كونستانت ولا نقولوها افيك سكوند ممبر. راح هنايا في هذه المرحلة راح الإكس راح تكون دالة بحيث ك تولي عندنا دالة بذات المتغير إكس. فوالا. إذا هنايا إكس بريم واش يساوي؟ يساوي لنا ك فتحة في بي مربع ناقص ك في 2 بي على بي أس 4. إذا هنايا إكس بريم تساوي لنا ك فتحة على بي مربع ناقص 2 ك على بي أس 3. دونك هذه واش نديرو؟ اون غومبلاس دون واحد ليكواسيون واحد. واش راح نلقاو؟ إكس بريم نكتبوها كيما راهي ك فتحة على بي مربع ناقص 2 ك على بي أس 3 زائد 2 على بي في إكس اللي هي هذه ك إكس على بي مربع تساوي لنا 6. إذا هذه 2 بي نضربوها في هذه راح نتحصلوا على هذه، ومنه راح يروحوا مع بعض، تروح هذه مع هذه لأن متساويين ومتعاكسين في الإشارة، تبقى لنا هنايا ك على بي مربع تساوي لنا 6، ومنه دي كا سور هنا بما أنه المتغير بي راح نتحصلوا على دي كا سور دي بي تساوي لنا 6 بي مربع. ومنه المعادلة تاعنا كيفاش تولي دي كا تساوي 6 بي مربع دي بي. ندخلوا الانتيغرال تاعنا ونشوفوا الكا ماذا تساوي لنا 6 نخرجوها. البي مربع واش هو الانتيغرال تاعو؟ هو 1 على 3 بي أس 3. فوالا 3 بي أس 3 بلس سي. ومنه الكا تاعنا واش تولي تساوي؟ كا تساوي 6 على 3 تساوي 2 بي أس 3 زائد سي. ومنه الإكس واش تساوي؟ الدالة إكس تساوي هنا راهي دالة ماهيش فاريابل، إكس تساوي لنا الكا على بي مربع دونك 2 بي أس 3 زائد سي اللي هي كا على بي مربع. ومنه الإكس تساوي لنا 2 نفرقوا البسط تخرج لنا 2 بي باسكو هنا بي أس 3 تروح مع المربع 2 بي زائد سي في بي أس ناقص 2. إذا هذه هي الإكس اللي نبحثوا عليها. الآن ننتقل إلى أهم خطوة، وهي أننا هنا وجدنا الحل تاع هذه المعادلة، ولكن احنا في الأصل نبحثوا على الحل تاع هذه المعادلة. احنا وجدنا إكس ولكن مازال موجدناش إيكغيك، وباش نوجدوا إيكغيك راح نستعملوا إكس. بما أنه عندنا هنايا إيكغيك هاي واش تساوي، يعني عندنا هنايا إيكغيك تساوي 2 إكس بي ناقص 3 بي مربع، راح تولي عندنا إيكغيك تساوي 2 في 2 بي زائد سي في بي أس ناقص 2 ناقص 3 بي مربع. بعد التبسيط بعد النشر إلى ذلك والجمع راح نلقاو إيكغيك رب تساوي بي مربع زائد 2 سي في بي أس ناقص 1. إذا كان هذا هو الحل لا سوليسيون جينيرال تاع ليكواسيون هذه تاعنا تاع لاغرانج. نقدروا كذلك نكتبوا لا سوليسيون جينيرال هذه
sur la forme paramétrique بهذه الطريقة. دونك هذه يسموها la forme paramétrique. Voilà.